السلام عليكم متابعيني، رمضان كريم علينا وعليكم ان شاء الله، ينعاد علينا بالصحة والعافية. اليوم اخوان عندنا طبخة تشريب راح نسويه معاكم، تشريب العراقي هو. تعالوا معانا. راح نحمس اللحم عيني. هاي شوفوا، خليه شوفوا هذا عين حمس اللحم هسه بس 10 دقائق احمر اللحم. شوفوا هذا تحمر اللحم. هسه راح نجيب التوابع مال التشريب وهي الخضار ماله. هذا البصل راح نوديه اول ما نزته فوق اللحم نحمسه، راح نحمسه البصل. شوف ورا ما نحمسه نجيب له فلفل حار بلدورة، بعدين نزته. هذا انه بصرة، هذا كاري، هذا ماجي، وهاي بابريكا وملح عندك. هسه راح نزتها على التشريب. انه بصرة، كاري، ماجي، ملح والبابريكا. تمام. المي عندنا سخن هنا حار. شوفوا اخوان اللحم حمسناه، البصل وراح بعدين هسه شوية ونذب لها المعجون. مو هسه يتاخر فد ربع ساعة، ازيد من ربع ساعة نذب المعجون، نذب بعدين نذب البندوره. تمام، نذب البندوره يصير عندك الطبخة مضبوطة. زين انتظرونا نص ساعة لان هذا بخار 30 دقيقة يستوي اللحم. هسه عندنا طلعت الزفاره ماله، متابعيني شوفوا هاي الزفاره، لان برزوله ومغسوله ونظيفه يطلع شيء قليل من الزفاره ماله. هسه راح نرجع استواء اللحم، كملنا كل شيء. تمام، هسه كامل. شوف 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 التشريب. شوف يا يابا يا يابا يا يابا يا يابا، لحق علي لحق علي. هذا التشريب برزولة. ايه هسه راح نفرغ الاكل، راح نقصقص الخبز مع التشريب. يا الله هاي على الطريقة مالنا. ثرد ثرد ابو القوزي. راح يطلع شيء، الريحة طلعت ماله، راح تطلع بالتصوير راح تطلع عيني. بسم الله يا بسم الله يا بسم الله يا بسم الله يابا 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 يابا. لك شنو هاي شنو؟ اخ شوف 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 الريحة، شوف الريحة مالها. اوف ابو القوزي، لك شو مسوي ابو القوزي اليوم؟ والله عالقها عالق ابو القوزي يا اخي. دمار دمار شامل، دمار شامل هذا. لك عمي شوف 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 تتفسخ اللحمايه، تتفسخ من قاعة يابا. جهز كل شيء وشوف اللحم ماله. كملنا طبقنا وعليكم الف عافية. يا الله يا الله.